Salam alaikum. Dans cette vidéo, Inch'Allah, on va voir le cours de management S2. اليوم غادي نشوفوا ليكول كلاسيك وغنشوفوا بالضبط ايلور. ركزوا معايا مزيان. واخا شنو كتقول ليكول كلاسيك؟ هاد ليكول كلاسيك واحد لو كور نظريه سي فو فولي هضرات كيفاش نجيريو الناس في الترافاي، لورغانيزاسيون دي بيرسونيل او ترافاي. الهدف ديالها هو rechercher la rationalité, maximiser la productivité, trouver une solution optimale. يعني باش نبسطوا الامور الهدف ديال هاد ليكول هاد النظريه هادي هو ماكسيميزي الانتاجيه المردوديه ديال العمال ديالها. الهدف ديال لي برودكتور على النيفو لا هو ماكسيميزي لو بروفي. سي بون غروسو مودو هادي الفكره الاساسيه ديال ليكول كلاسيك. من بين لي زيكونوميست اللي مشهورين فيها تايلور. شنو قال تايلور؟ تايلور جاب معاه واحد نظريه سي فولي ديال لورغانيزاسيون اسمها اورغانيزاسيون سيونتيفيك دو ترافاي او اس تي. واخا شنو كان الهدف ديال الاو اس تي؟ الهدف ديال الاو اس تي انطلقات من واحد الكونستا. تايلور شاف ان الناس كانوا خدامين ان سالير فيكس، يعني داك الشيء اللي غيموتيفيهم باش يخدموا ما كانش، وكان كيشوف ان كاين ان مونك دونكادغومون، دوك السالاري خدامين بطريقه بين قوسين عشوائيه. دونك جاب معاه واحد الميثود سماها لو اس تي اورغانيزاسيون سيونتيفيك دو ترافاي. شنو هما لي برينسيپ ديالها؟ parmi les principes ديالها او لي برينسيپ اساسيين ديالها نقدروا نقولوا la division du travail, répartition des tâches. وجاب معاه deux types de division. Division horizontale. C'est bon. À ce niveau-là, هضر على spécialisation. كل واحد خصو يدير لي تاش اللي كيميتريزي اكثر. ويحاول يقسم لي تاش او مورسو صغار باش يكونوا لي تاش سامبل ا رياليزي. Division horizontale. Division verticale. هنا فرق بين deux concepts. الناس اللي كيديروا la réflexion, la stratégie d'entreprise, les ingénieurs qui déroulent la conception, هما اللي كيديروا لك لي ميثود باش تخدم. مثلا بغينا نصايبوا une voiture، نبداو بالطريقه كيفاش تصايب لا فواتور. النموذج. Cette vidéo est sponsorisée par Rabat Business School de l'Université internationale de Rabat. L'UR est la première université à délivrer des diplômes reconnus équivalents aux diplômes étatiques. Rabat Business School offre 3 bachelors, un programme grandes écoles et 5 masters spécialisés, à savoir finance et économie appliquée, international business, supply chain management, strategic marketing and digital, human resource management. L'Université internationale de Rabat s'étale sur un campus de 30 hectares, contenant plusieurs bâtiments de formation, des sites universitaires, d'infrastructures sportives et de restauration. Celle-ci est accessible à travers un transport dédié aux étudiants. Enfin, 25% des étudiants de l'UR bénéficient de bourses d'études. Pour plus d'informations, veuillez contacter le numéro ci-contre ou bien visiter notre site internet l'urasc.ma. Prototype, si vous voulez. ياك كتاك النموذج لا استراتيجي. والناس اللي كيديروا ليكزيكسيون تطبيق. بارتي اوبيراسيونيل. يعني لي زوفري، يعني جاب معاه واحد الديفيزيون فيرتيكال، الهدف ديالها هو تفرق بين الناس اللي كيديروا لا كونسيبسيون يعني لا ريفليكسيون اكسيتيرا والناس اللي كيديروا ليكزيكسيون لا بارتي اوبيراسيونيل. متفقين؟ واخا جاب معاه برانسيب اخر سالير او روندمون، يعني ما نبقاش نديرو لك سالير فيكس، لا قد ما خدمتي بزاف قد ما غتخلص بزاف. شنو الهدف ديالنا في هذا النيفو هذا؟ هو نطلعوا لو روندمون ديال لي سالاري، ماشي سالير فيكس، لا سالير بروبورسيونيل، سالير او روندمون سي فو فولي. وجاب معاه واحد البرانسيب ديال الكرونوميتراج او لو كونترول دو طون، كان كيشوف كيحسب الوقت لكل طاش. الا احترمتي الوقت ديالك سي بون غنشكروك والشركه اكسيتيرا، بيتيت غنعطوك سالير زايد، ولا ما درتيهاش في الوقت المناسب اش نيفو لا يكونوا دي بيناليتي. متفقين؟ واخا هادشي كامل الهدف ديالو هو نلقاو واحد الطريقه سماها وان بيست واي، trouver une solution unique, la meilleure solution, la solution optimale. احسن طريقه ديال لا جيستيون بالنسبه لتايلور هي l'organisation scientifique، يعني نخدموا معايير علميه pour gérer la productivité des salariés. Grosso modo هذه الفكره ديال تايلور. ولكن مي اتونسيون لا فيزيون ديال تايلور بحال قلتو اي تري ميكانيك دو لوم، بحال دات الانسان بحال اون ماشين،
وملي الانسان كترضو اون ماشين كيكون داك لونوي ما كيبغيش يبغي يخدم بزاف. سي فري الميثود ديال تايلور بوتيت تكون خدامه ا كور تيرم، مي ا لون تيرم لازم يطلع يدم، غيطلع لابسونتيزم، ما يبقاش حامل يجي للخدمه اكسيتيرا اكسيتيرا. هادو هما لي لاكون ديالها، لي ليميت ديالها. هضرنا اليوم على تايلور، درنا une définition, la théorie légère, l'organisation scientifique du travail. هضرنا على l'école classique d'une façon générale. غنشوفوا ان شاء الله في d'autres vidéos les autres auteurs اللي هضروا لنا في البارتي هذه ديال l'école classique. D'ici là, je vous dis à très bientôt.